الإحساس بالكلمات طبيعي بيختلف في الإلقاء لو هقول نفس الكلمة وأنا غضبان غير لما هقولها وأنا حزين أو وأنا مبسوط. فإحساسي بمعنى الكلمة هيغير إلقائي ونبرة صوتي وطريقة النفس كمان، زي لما أقول نفس الجملة وأنا منكسر. هكذا ومع الوقت كون البشر فكرة عامة عن الكائنات الفضائية القادمة. في الغالب سوف يكونون أشرارا وأوغادا يريدون الحرب. أو لو قلت نفس الجملة وأنا متحمس وهكذا. هكذا ومع الوقت كون البشر فكرة عامة عن الكائنات الفضائية القادمة. في الغالب سوف يكونون أشرارا وأوغادا يريدون الحرب.